دابا الديفينيسيون الثانيه. دونك غادي نهضروا على لونطالبي ليبر، بعدها هضرنا على لينيرجي ليبر. دونك الجي عاوتاني ما تنساوش بان لونطالبي ليبر يمكن لي نديفينيها انطلاقا من لونطالبي العاديه اش موان تي اس. دونك دابا شنو كنعرفوا؟ قلنا لونطالبي قلنا اش هي يو بلس بي في، و لينيرجي ليبر اف هي يو موان تي اس. اوكي دونك لونطالبي ليبر بحالها بحال اف، غير في عوض يو غادي ندير اش، ندير لونطالبي اللي سمينا لونطالبي ليبر. دونك يمكننا ندوزو للديمونستراسيون اللي درنا دي دو جي تجيني هي ديد اش موان تي ديد اس موان اس تي تي. شنو هي ديد اش؟ هي ديد يو، دونك غادي نعوضو هي ديد يو بلس بي ديد في بلس في ديد في موان تي ديد اس موان اس تي تي. وشنو هي ديد يو؟ هي تي ديد اس موان بي ديد في بلس بي ديد في بلس في ديد بي موان تي ديد اس موان اس تي تي. دونك هاد لي ديمونستراسيون غادي تولفو معاهم شويه. هذا تمشي لي مع هادي موان بي ديد في، انا عندي بلس جو بونس، انا عندي واحد بلس، هي انا راه عندي بلس، دونك تمشي لي هادي مع هادي. شنو تبقى لي؟ تبقى لي بيان سور موان اس تي تي بلس في ديد بي. دونك هادي هي ديد جي. دونك نشوف هادشي واش هو هداك. دونك موان اس تي تي بلس في ديد بي، دونك هادشي واحد. دونك هادي يمكن لي نكتبها اون فونكسيون ديال دو فاريابل اللي هما تي بي. دونك كما كتلاحظوا يمكن لي نستنتج هاد جوج علاقات كما قلت لكم راهم باينين. هادي راه هي لا ديريفي بارسيال دو جي بارابور ا بي ا تي كونستانت، وهادي هي لا ديريفي دو جي بارابور ا بي ا تي كونستانت. دونك هادي هي هادي. Donc pour une fonction d'état, donc هذه une remarque, pour une fonction d'état اللي كديبوندي بجوج ديال لي فاريابل x y، دونك كما قلت لكم دي دو يمكن لي نكتبها على هذا الشكل. هذه كيلكو سوا لا فونكسيون، تقدر تكون ماشي ديتا وتقدر تكون ديتا، يعني تكون غير اون فورم ديفيرونسيال. يمكن لي ندير هذه العلاقه. دونك كنكبروا شويه هذا الشيء. اوكي دونك مزيان. شنو هي ديفينيسيون دو فونكسيون ديتا الا بقيتو عاقلين عليها من الترموديناميك واحد؟ باش تكون اون فونكسيون ديتا خصك تحقق واحد لا كونديسيون اللي هي سوفيزونت اي نيسيسير. دونك نحيد هادشي. اوكي دونك باش تكون ديد او تكون هي لا ديريفي بارابور ا اكس ديد اكس بلس ديد او بارابور ا y ديد y. هادي فوقاش تكون اون فونكسيون ديتا، يعني خصها تكون توتالو اكزاكت. دونك اون فونكسيون دي تي او ديفيرونسيال توتال اكزاكت. إلا كانت لا ديريفي ديال هادشي بارابور ا y، يعني لا ديريفي بارابور ا y ديال لا ديريفي دو est égal à la dérivée ديال هادشي بارابور ا x، يعني لا ديريفي ديال هادشي. دونك الا تحققت لهاد لا كونديسيون كنقول بانها اون ديفيرونسيال توتال اكزاكت، يعني يمكن لها تكون اون فونكسيون ديتا، حيت لا ديفينيسيون ديال فونكسيون ديتا هي اون ديفيرونسيال توتال اكزاكت. اوكي دونك l'application des critères. donc هنا كنخرجوا لي غولاسيون ديال ماكسويل، يعني انطلاقا من هاد الريزولطات التاليه. انا شنو داروا دوزيام غولاسيون. دونك يمكن لي نستنتج الا طبقت هاد لا غولاسيون، نضرب على هادشي. دونك شنو يمكن لي نستنتج؟ دونك الا طبقت هاد الكريتير هذا على نبداو بالجي. شنو قلنا دي جي؟ قلنا لا ديريفي de g par rapport à t est égal à moins s. ok, ou la dérivée de g par rapport à p est égal à v. donc il a درت العلاقه ديالي، يعني درت هذه la dérivée de v par rapport à t à بلاتي باش نكون متفاهمين. لا ديريفي ديال هادشي بارابور ا بي، نعاود نكتبها عاد نعوض. دونك قلت لكم الا درت لا ديريفي بارابور ا بي ديال لا ديريفي دو جي بارابور ا تي خصها تكون كتساوي ليا لا ديريفي بارابور ا تي ديال لا ديريفي دو جي بارابور ا بي. يعني خصني نقلبو وشنو هي لا ديريفي دو جي بارابور ا تي؟ هي موان اس.
دونك تجيني موان لا ديريفي دو بي ديال اس، يعني موان لا ديريفي ايت ايكال وشني لا ديريفي دو جي بارابور ا بي، لا ديريفي دو جي بارابور هي في، دونك تجيني لا ديريفي دو في بارابور ا تي. دونك هادي هي لا غولاسيون الاولى تحطوها. غتمشيو عاوتاني لا غولاسيون ديال اللي درنا في الفيديو اللي فات ديال فين هي ديال او وديال اش وديال اف وديال جي، غتحطوهم كاملين وغادي تجبدوا. غتلقاو مثلا هنا عندك لا ديريفي دو تي بارابور ا في هي هادي لا ديريفي دو تي، مثلا هادي راه هي لا ديريفي دو تي بارابور ا في، يمكن لي نكتبها هي واحد على لا ديريفي دو تي بارابور ا في. اوكي، وهنا تجيني موان لا ديريفي دو اس بارابور ا بي، وغادي تعوضوا مثلا هذا تلقاو القيمه ديالها في شي غولاسيون هذوك 4 لي غولاسيون، وتحطوها هنا يعطيكم لي غولاسيون ديال ماكسويل اللي كيجمعوا مثلا لا غولاسيون بين هاد لي فاريابل، يعني تما لي فاريابل تي و في و بي و اس. دونك كاين 3 لي غولاسيون كيجمعوا بيناتهم 4 لي غولاسيون، كاينه الكاتريام غولاسيون دو ماكسويل. دونك هنايا قالك هادي لا ديريفي دو جي بارابور ا تي قلنا هي موان اس et g est égal à h moins ts، يعني شنو يمكن لي نعوض هاد اس هادي يمكن لي نعوضها هنايا. دونك شنو تجيني جي هي h plus t لا ديريفي دو جي بارابور ا تي، و h يمكن لي نجيب هذا نجيبو ليه شنو تجيني h هي g moins t، غنقسمو على t او كاري. دونك هنايا كنديمونطريو واحد لا غولاسيون مهمه كتلقاوها في الترموشيمي. دونك هانتوما باش يبان لكم عندي g est égal à h moins ts ياك، دونك h est égal à g plus ts. شنو بينا s قلنا راه بينتها قبيلات هي موال لا ديريفي دو g بارابور ا t بي كونستانت فوا t، دونك نقسمو على t او كاري تجيني g على t او كاري موان 1 sur t لا ديريفي دو g بارابور ا t ا بي كونستانت. اوكي، دونك هنايا جي يمكن لي نكتب هاد جي هاد 1 sur t كاري هي موان لا ديريفي دو 1 sur t مقسوم على t، حيت لا ديريفي ديال 1 sur x هي موان 1 sur x او كاري، نطيح في هادي النيت ونزيد هنايا موان 1 sur t موان 1 sur t لا ديريفي دو جي بارابور ا t ا بي كونستانت. دونك هاد العلاقه راه كنتو ديجا شفتوها في الترموديناميك اللي هي ليكواسيون جيبس هيلمهولتز في الترموشيمي زعما. دونك في التالي اون فان كونت يمكن لي نكتب بان اش سيغ تي او كاري هادي شنو كتلاحظوا هنايا عندكم جي في لا ديريفي دو 1 sur t على t، وهنا عندكم 1 sur t في لا ديريفي دو جي با، يعني شنو هي هادي الا بغيت نجمعهم بجوج هي راه هي لا ديريفي بارابور ا t ديال جي sur t. بيان سور ما تنساوش ا بي كونستانت. بغيتو تفيريفيو هادي غترجعوا باللوري، شنو قلت لكم رجعوا باللوري ادير هادي فونكسيون على فونكسيون. شنو كنديرو هي جي في لا ديريفي بارابور ا تي 1 sur t ياك. انا ما تنساوش واحد الموا، كاين واحد الموا هنا، واحد الموا هنايا اوكي بلس، وهنا نديرو الموا عليها كامله بلس ياش بلس 1 sur t لا ديريفي دو جي بارابور ا تي. انا ما تنساوش واحد بي كونستانت عليهم كاملين خلاص ماشي مشكل. يعني شنو هي هادي الا دخلت الموا غادي نطيح نيت في هادي اللي درت الفوق. دونك هادي هي لا غولاسيون ديال كما قلت جيبس هيلمهولتز. دونك هاد العلاقات دونك هنا يمكن لي ندخل الدلتا، يعني في الترموديناميك الا عقلتو في الترموشيمي كنا كندخل واحد ليطا ستوندار، يعني كنديفينيو بان دلتا اش هي اش بلس واحد لا ريفيرونس. دونك لا ريفيرونس هي ليطا ستوندار. دونك هنايا نسميو ديك ليطا ستوندار هي ها زيرو و لا ريفيرونس ديال جي هي جي زيرو. اوكي، دونك يمكن لي ندير هنا دلتا واحد دلتا وهنا واحد دلتا. دونك تجيني هذه هي لا غولاسيون ديال جيبس هيلمهولتز. دونك الدراري خصكم تعرفوا ديمونطريو هادشي كامل، انا ما ساهل ماشي شي حاجه، خصكم غير تعرفوا تخدموا لي فاريابل اللي تخدم بهم. اما الديمونستراسيون راه باينه ما كاينش شي حاجه صعيبه. اوكي، دونك نتلاقاو في الفيديو الثاني. تشاو.